تريد تاكل لونه؟ عازمك، انا عازمك عزيمة. امشي وياي. مثلا من جيبك شنو تعازم؟ ما لك علاقة، معزوم. اوقف لك سيارة لو ما يحتاج؟ لا، ما يحتاج هذا. تفضل. شنو صاير؟ تفضل. بيت أهلاً شنو؟ وسهلا، تفضل. ها؟ تفضل، اهلا وسهلا، تفضل تفضل تفضل، يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل تفضل، لا تستحي، تفضل. من عباس. إيه، تفضل، لا تستحي. يا الله، السلام أهلاً عليكم. وسهلاً، اهلا وسهلا، تفضل استريح، تفضل علي، تفضل تفضل علي. من الله والديك. تفضل علي. يا ابو هاي راح نقعد، يا الله، اللهم صل على محمد. شنو؟ لو زحمة علي وعازمك. ما تبطل السؤال، عصر راح يسوي لك شنو شم ريحه جنن. لا اطلع، يلا امشي، اطلع برا. يلا رايح تطير عالي، نعم انا عالي. بروان كافل. سؤال، ليش يعني تورطنا وتورط روحك؟ كافل خويا. ها؟